الرز، الرز حبي، اوعى اوعى، جاهز الرز، بس ما شفتك سويتهم انت. الرز، هي الرز. ايه اوعى. لا لا. اوعى. ماما ماما، سخن يا عمري. خلاص، ايه هلا سخن، دير بالك. هلا حنسوي الشاكريه. هذا رز. هذا ملوخية مالك. هلا حنفتح اللحم. اللحم. ميمي، بدنا نطلع اللحم، يلا. يلا طلع، go. لحظة بس نفتحها أول، okay، بعدين بنعمل لها go. Ready؟ بعي، بسم الله. اوه. أوه. هذا يا سلام. خان. سلام، هذا بخار بابا. يا عيني يا عيني على اللحم، يا عيني على اللحم. هذا لحم تبع شو، ملوخية؟ هذا لحم تبع الشاكرية يا حبي. الشاكرية. ايوه، جيبي جيبي لك، اعطينا نطلع اللحم. ايوه، ناخذ شوية مرقة. شوفوا لي اللحم ما أحلاه، ما شاء الله، شي بشهي، شي بشهي. لا ما بدها، اعطيني زبدية لك اشيل اللحم. زبدية زبدية، بس اشيل اللحم اول. ايه من هون ميمي. غلى اللبن؟ ايه بتكفي. اهلين اليكس البطل. اهلين حبيبي. انا مطلع لك اللحم هيك، ها؟ ما شاء الله ما شاء الله. إيه الله على ال juicy. ايه juicy معلم. بس هذا فيه هيل، يا الله. هلا شو بنعمل نحن؟ بننزلهم كل حبة بحبتها الشاكرية، يعني ما بننزلهم كلهم علبة واحدة. يا سلام. خلص، شوفي في شي لحم هون، شوفي في لحم. شو قولي لي شو اعطيكي؟ بدنا نقلبه لفوق. هاتي المساكات حنا، يلا. هاتي المساكات، يلا تعي شيلي. حطيه هون يا حنا. شيلي. شيلي من هون، حطيه بالنص. ايوه تمام. بالنص من هون. تمام. حركه تحريكه شوي. نقلب لك اياه، يلا. تقليبة بس. وهيك ايدك، بسم الله ما شاء الله، بشهي الرز. ايه يا عيني يا عيني، ها خليه هيك، ها. بسم الله. هلا غطي. يا سلام عليكي، هو ده تمام. نعطيك اللحم؟ لا لسه، لسه ما غلى. لسه ما غلى اللبن، لازم يغلي اللبن. هاي اللحم هنيك عم يصير. شو بدك يا عمري؟ نازل شوي هيك. شوبتي؟ إيه. اعطيني عنك شوي، خلص اجى دوري هلا. ها؟ معك حق تشوبي لانه طنجرتين شغالين هون. بس والله الملوخية بتجنن. نزلينا شوية مرقة، غلت شوي صغيرة، ها شوي بشويش. وين العيب؟ كبجايتين حبي، تنكيها بس، كبجايتين بالعدد. ايوه. وين.